لو عندك بوابة زي دي وعايز تعمل الناحية التانية منها ولكن بدون استخدام أي موديفاير، طبعًا أول طريقة هتيجي في دماغك إنك تعمل Shift D وتحرك في اتجاه الX وتعمل روتيشن، يعني الطريقة كويسة ولكن مش هتضبط أحسن حاجة. الطريقة الصح إيه؟ ودي طريقة tricky جدًا وممكن تستفاد بيها في أي حاجة هتعملها بعد كده. هنيجي على البوابة من تحت، هنمسك الإدج ده ونعمل Shift S Cursor to Select، بعدين هنعمل كليك يمين Set Origin to 3D Cursor، بعدين هنعمل Shift D ونعمل RZ 180، وبكده هتلاقي البوابة معاك معمولة مضبوطة وفي الاتجاه وقافلة، ما فيش أي فراغ خالص. لو استفدت من المعلومة ما تنساش تدعمنا بلايك واشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.